السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن شيء جدا مهم للطلبة، شيء أنا بسميه الفكر الناقد أو critical thinking اللي لازم نحن نبنيه أو نتأكد إنه الطلاب عندهم إياه. طيب شو هو الفكر الناقد؟ الفكر الناقد هو عبارة عن إنك لما تتلقى أي معلومة من أي شخص إنك تفحص هاي المعلومة، تتأكد إنه هي صحيحة وشوف الدليل المبني عليها. أنا عم بحكي عن هذا الشيء وراح أعطيكم أمثلة صارت معي واقعيا في الجامعة ولما تخرجت من الجامعة بالموقع أو بالشغل كيف كان هذا الشيء جدا مهم. المثال الأول اللي حاب أعطيه هو إنه لما سألنا الدكتور بمادة الكونكريت لما كنت طالب بالجامعة ليش الكونكريت ضعيف بالتنشن، الصراحة ولا مرة سألت حالي هالسؤال. أنا بعرف إنه وقتها إنه الكونكريت ضعيف بالتنشن وقوي بالكمبريشن، ما بيستحمل تنشن أبدا، بيستحمل شيء بسيط جدا يعني، بس ولا مرة سألت حالي ليش. ومن وقتها كان الدكتور فادني جدا الله يجزيه الخير إنه تسأل حالك ليش. المهندس بيسأل ليش ما بيسأل كيف. كل واحد بيسأل كيف، بتقول له بهيك تعمل هيك تعمل هيك بزبط، بس المهندس بيعرف ليش هيك عم بيصير. هذا كان مثال إني أنا أسأل، صرت وقتها من دائما أسأل الدكاترة بالموقع بعد ما تخرجت لما يقولوا لي لازم تعمل هيك اقول لهم ليش، مين قال، based on what، واحاور بعدين افهم المين ايديا. وهذا اللي حكينا عنه قبل بفيديو اي انجينير واي ستودنت. هذا السؤال بيصنع شخصيه الاي انجينير، ما بيصنع شخصيه الاي ستودنت. يعني هذا معناه انك حتصير طالب متفوق فاهم شو يعني هندسه، وصعب اصلا تنسى الهندسه زي ما بصير ما كثير مهندسين لما يتخرجوا بيقول لك نسينا الهندسه. المثال الثاني اللي بدي احكيه عن موضوع الفكر الناقد هو لما كنا بالطلاب بالسينيورز، كنت هذا اشوفه قدامي، يجوا طلاب بالاوفيس اور مثلا عند الدكتور عند البروفيسور يسألوه سؤال معين عن جزئية معينة بالمشروع، مشروع السينيور، وأحيانا الدكتور بيكون إما مش مركز معهم، إما فهم عليهم غلط، وإما فبجاوبهم جواب صراحة أنا أحيانا بيكون ما له علاقة باللي سألوه أصلا، أو بيكون غير منطقي لأنه هو مش مركز معهم أو ما فهم عليهم إلى آخره. يعني أنا ما مشكلتي مع الدكتور، أنا مشكلتي مع الطالب اللي بيسلم عقله للدكتور واللي لأي حدا كان وبياخذ المعلومة زي ما هي وبحطها بالمشروع. فلما يجي وقت الديفنس أو لما يجي وقت يناقش المشروع هذا كثير كنا نشوفه انه دكتور انت قلت لي طيب اعمل هيك، وكنت اسمع بدانتي دائما انه الدكتور يقول لك طب انا كل شيء بقول لك اياه بتعمله، ليش ما انت مهندس انت حتتخرج، ليش ما قلت لي ليش ما قلت لي هاي doesn't make sense، ليش ما قلت لي هاي شو العلاقه. تسليم العقل يا جماعه للدكتور ولا لغير الدكتور، حتى الطالب اللي بتخرج من الهندسه وبيشتغل بالموقع كثير بنسمعها هيك الاستشاري قال، هيك المهندس قال، من دون ما يسال ليش ويفحص الدليل ويقول ويحكم عقله هو. كثير هاي بتسبب مشاكل وبتسبب انه يعني حتى احتمال في ناس بتفشل كانت المشاريع هذه مشروع السينيور ولا غيره. فمهم انك لما تاخذ المعلومه تطلع عليها انت وتشوف صحيحه ولا مش صحيحه، عليها دليل مبني ولا ما في دليل مبني عليها، العلاقه make sense doesn't make sense. هذا جدا جدا مهم يا جماعه. الموقف الثالث والاخير، انا صح حكيت انه في موقفين بس حبيت ازيد موقف ثالث اللي هو صار معي بالشغل لما تخرجت. كثير كانت تصير معنا انه شركه المقاولات دائما بينفذوا الكلام اللي بيحكيه الاستشاري او المهندس، فاذا قال يعملوا كذا بيعملوا كذا. وكثير مواقف كانت تصير معي انه الاستشاري قال هيك نفذ، فبقول له بس هندسيا اللي حكاه الاستشاري غلط لانه كذا وكذا وكذا وكذا. فبلاقي الرجال واقف هيك مصدوم انه شو بدي اعمل، يرد علي ولا يرد على الاستشاري. فاحيانا بقول لي انت نفذ وما خصك، واحيانا بقول لي ما دخلني. فلما ارجع انا لعند الاستشاري واناقشه بالموضوع بقول لي انا فهمت الموضوع غلط من اساسه، لا منيح انك قلت لي ما كان لازم تعمل هيك، لازم 1 2 3 4 5. قلت له انا ما عملت شيء لسه هلا حبدا. هذا هو الفكر الناقد يا جماعه اللي حابب الطلاب يبنوه، وبساعته بيطلعوا الطلاب اقوياء بمجالهم وبيطلعوا فاهمين بمجالهم. هذه كانت نصيحه فقط بسيطه للطلاب، ان شاء الله يستفيدوا، ان شاء الله الجميع يستفيد. يعطيكم العافيه.